الطريقه ديال داخل وصايم ياك. صح صعيبة هذا الخطر. شحال؟ الا بغيتي تلقى الدراري فين خدامين راه صعيبة شوية. حنا بقى غاديين نبقاو نقلب. دابا راه طالعين، تصوروا شويه. طلعنا من هنايا، شوفوا الناس سبرجيلات. الدري خدام وقيله بموتور. كنظن بانه الناس، حيت دابا تنقلبوا بحال بينا نلقاو الدراري اللي خدامين هنايا اللي باقيين. غادي القضيه وتضياق. مزيان الشكاية. المهم نحاولوا حنا نكتشفوا معكم البلاصه، يعني واخا ما لقيناش الناس اللي خدامين هنايا، حيت كنت جاي انا هو نلقى شي واحد من الدراري يلاه غيدخل وتسنينا، ولكن راه ما لقيتش داكشي علاش. شتي تبارك الله، شوف مضيقة نيت. غادي وقت الضياق. دابا راه داخل كيلومتر و 200 ولا و 300 في هاد الطريق هاجي تحت الجبل، راه حاجه صعيبه. دابا تيبان ليا بطولات اخرين، يعني كاينين الدراري في شي قنت. يعني كاينين الدراري، نشوفوا هاد الجهه. هادو حوايج ديال الناس اللي خدامين هنايا. وكاين الحراره. دابا غاديو الصاد. فوندو يعني هابط، ماشي شويه كما كتشوفوا. لا لا فوندو ما كرهش. ايوا شنو؟ شاف فوندو ما كرهش نعوم هنا، والله الا ما كرهت نعوم. عرفتي ما كاين نقي نقي. هاي اللي يبان لك اللي شي يقلبوا ليها، يعني كنظن انها جي عريت فيها نحاس. عريت اصاحبي. هذا الدري عرق هنا. غنشوفوا هاد الجهه يونس عندك راه فوندو، يعني راه شي القاع ما تيبانش ليا انايا. هو السيد. السلام عليكم. السلام عليكم. هذا نصور ماشي مشكل ياك؟ لا ما تصورش، الله يرحم والديك. ماشي مشكل. ثانية بخير. مزيان. مزيان. غير ما تبانش. لا. غير ما بيجيش تبان. لا ما بغيتش. صافي ماشي مشكل، غنصور لتحت. مزيان. هاني. ما عرفت فين خدامين. لا هادشي لداخل. كاين باقي الدراري ياك؟ كاينين شي وحدين هو اللي بعاد. يا هادشي اللي كاين. وصلوا انت؟ كندوز، ولكن انتم بحال انتم ما عرفتش دوزو ولا ما دوزوش. بتخرج لا لا صافي انا خارج بحال. الله يسلمك. يعني كاين هادشي هادشي. غير سير نيت راه غادي تلقى الجره ديال اللاطر ديال بنادم، وتبع غير اللاطر ديال بنادم. الله يسلمك. صافي الله يسلمك. تسمع الحس ديالو. صافي الله يحفظك. يا هي. كما كتسمعتي دابا السيد اللي يلاه خرج، المهم تنطلب بانه ناخذ الاذن ديالو هو الاول واش نصور ولا ما نصورش. قال لي ما باش تصور من حقه، وقال لي راه كاين الدراري لداخل يقدر تلقاهم يقدر ما تلقاهمش، حيت كاينه طواله. داكشي علاش غنحاولوا ندخلوا نشوفوا، نحاولوا ندخلوا نشوفوا. واحد الحفره. السكه اللي قلت لكم ديال اللي تيخرجوا فيها السلعه تاع ال cuivre والنحاس. عرفتي راه طالعين مع واحد البلاصه. زين. شو التليفون ديالك؟ اوبا اوبا اوبا. دابا راه طالعين، تصور معايا منين طلعنا. طلعنا من هنايا غادي لهاك الطريق كيجي هنا، يعني تزلق مشيتي تزلق مشيتي. يوسف رد البال، المهم راه عرفتي الطريق كيجي راه. نحط الشكرة. سير سير. المهم دابا راه داخلين في واحد الشق على يجينا. كنظن قربنا عند الناس اللي خدامين. يونس دايزه دايزه دايزه، راه غير شوية اللي غتجلس الطوالة. زيد. ها المهم وصلنا دابا للبلاصه فين كاين المناظر تاع الناس اللي خدامين هنايا، ها هما. يا ربي ما تكونش شي حفره اخرى صغيرة ما فيهاش اللي باقي هنا. المعلم السلام عليكم. واش الصاد؟ المهم وريهم. الصاد شوف شوف يونس الصاد، ودابا الطريق ما عارفينهاش، يعني باش نلقاو هاد الدراري هادو اللي خدامين ما محال واش عندنا الزر فيهم باش نلقاوهم، يعني نرجعو البلاصة ونخرجوا من هنايا حيت راه الصاد وقاصحه انك تدور في بلاصة وحده. وما جيناش مع ال guide، ما كاين. وما جينا مع guide ما والو باش نشوفوا بلايص اخرين، ولكن dommage. وهذا الشيء راه غامرنا معنا، عرفتي دابا اش حسن لكم 3 كيلومتر ولا شي 2 كيلومتر 3 كيلومتر فيها في الكيف. و100% الناس اللي خدامين فوقنا الاكسجين ما كاينش. طالعين من هنا. هنا راه fondo، راه fondo يعني ماشي شوية ولا شي حاجة، fondo لتحت ماشي بانش كاع الارض. كما قلت لكم راه هاد اللعيبة جايرين لها على حساب انه يخرجوا السلعة ولا الناس اللي تيقضيو عليه من هاد الجهة ولا تيجبدوا هاد الجهة تيستعملوا هاد اللعيبة هادي باش يوصلهم جايين ليها حبل باش ديما تبقى في بلاصة وحده. ودابا غنرجعو فحال شحال هاد الصهد، هاد الصهد هنايا راه ما يمكنش الصهد نيت. دابا راجعين. غنعاودو تاني نطحناو هنايا في الأرض. زيد. صعب مغامرة غنديرها دابا ياجي، واخا ما تيسراتش اني نوصل عند الناس اللي خدامين، وكنت انني طلبنا انني نوصل عندهم باش ندوز معاهم واحد الوقيته لداخل، ولكن قجيه بعيدة. دابا غنهبطو نخرجو من هاد البلاصة. تصوروا معايا انايا غنكون دوزت شي ساعة ولا ما كاملاش، ساعة ولا ساعة هاد الحجرة، كل حجرة تنسيك في الأخرى. دابا تصور معايا، كما قلت لكم تصور معايا دوزنا ساعة ولا ساعة ونص هنا، صعيبة. خلي عليك تدخل تبقى خدام خدام نهار كامل باش تخرج واحد 200 ولا كاع 150 درهم من هنايا تاع السلعة. كنا راه صعيبة صعيبة بزاف. شوف واحد اللعيبة وي هادشي كاينة لتحت ديال البلاصة، بلاصة أخرى يعني حيت فيها طاجات. هاد البلاصة فيها طاجات، كاين طاج تحتاني و la couche أخرى يعني طاج ثالث وواحد آخر. المهم ما بيناتهم كاين واحد آخر جوج، يعني كاينين هما واخا ثلاثة طاجات. داكشي اللي عرفت. غنحاولو نسولو شي واحد إلا لقيناه على برا باش. نشوفوا شحال فيها معلومات على هاد البلاصة. Dommage ما لقيتش شي واحد هنايا اللي ندخل معاه اصلا، ولكن كاين ماشي مشكل، نحاولوا نخرجوا من هاد البلاصة. عندك راه شي هنايا، هنايا راه كاين شي بلايص متجيقين على حسب انه تيتريب بحال هكا شي تسد، وخصك شي حفر من التحت باش دوز منه. فاصعب حاجة هي دوز وتخرج من هاد البلاصة. اخيرا وصلنا الشكاير، حيت خليناهم هنايا، نهزو الشكاير ديالنا ونخرجو. هنايا كما قلت لكم فيه حتى هو فندق. المهم باش ملي تزيد الفوق قدام غلط واحد يقدر تحيا اما فندق ديال الماء اللي ما تعرفش يعوم، ولا تحت فندق خاوي، يعني بير خاوي من تحت. كاينه الطواله، هادشي مازال كاع ما حجينا حنايا، يعني كاينه الطواله بزاف، ماشي شوية. هذا هو الفاكو اللي شي خرجوا منهم السلعة ديالهم هنايا، هذا هو الفاكو ديالهم، الله يسر ليهم. بالنسبة للحجرات اللي شرجوا فيهم ال piles ياك؟ الحجرات شكون هو البيلات؟ هو شحال من حاجة. والله الا كيغامروا، والله الا كيغامروا بزاف، ما عرفتش نخرجوا بزاف، غامروا بزاف. واش على الله تدخل كاين عرق صافي عرقنا الصهد داخل، حيت باش ما تدخل داخل شي يكون الصهد يعني، والريحه ديال المعدن تكون مجهده قاصحة. دابا راه خارجين من راه صعيبة البلاصة، خصوصا مع يكون الناس داخلين بلاصة مضيقه وتحفر بهادشي وبيران. غلط واحد يجيرو غير البلاصة كاملة، ولا ابسط حاجة انه الله يقدر لك يضرب زلزال هنايا، واخا يكون قليل يعني يحرك غير واحد الطبقة اللي قليله، فراه غتكون سبب باش يتريب عليك البلاصة اللي انت خدام فيها. يعني راه الناس كتغامر، والله الا كتغامر بزاف. دابا حنا خارجين والحمد لله باش ما غادي وتتخرج والجو تيبرد، ماشي بحال الداخل، داخل الصهد. والمشكل التصايمين هو البلاصة فيها راجين رجلينا فازقين مضربه. هادي هي اللي تطلع la cage. الثانية والثالثة الفوق. تحجينا راسنا اننا ندخلوا تقريبا وصل 2 كيلومتر تقريبا اللي ضربنا قدام. اش بالك يوسف؟ ناضي داكشي اخويا كمال، ما عنديش. ولكن ما باش نوصل. حسيتي؟ شوف، كون كنت بوحدي وما غندخلش الصراحه، وما عندنا لا guide لا والو. انت زعمتيني من اول حاجة غير ومشيت معاك لداخل، واول مرة في حياتي غادي ندخل لهاد الكهف وانا مريض، انا كتكون فيه الضيقه سمعتي، وداخل معاك قسما بالله، وداك الشيء الجو ناضي. وراه صعيب. واخا كانت شوية الخلعة ولكن داز داك الشيء زوين اخويا كمال. صعيبة حيت فاش كنت تدخل لهاد البلايص بحال هكا خصك تعرف راسك بانه ما فيش شي مرض اللي غتوصل لشي حد يقدر تسخاف ولا شي حاجه. فرايي تتحدى راسك، يعني الا تدخل لداخل وتحدى راسك وتشوف انه واش قادر انه تحدى راسك في هاد الحاجه. دابا حنا راه غاجين، بقى لنا 900 متر والخروج. دابا خارجين، كما قلت لكم قلبنا على الدراري اللي كاينين تما ما لقيناهمش، حتى لقاو اللي خارجين، لقينا جوج خارجين وسولناهم واش راجعين ولا لا، قال لي لا. ولكن ومع ذلك كملت، يعني سولتهم كملت باش ندخل للداخل بوحدي انا والدري، ولكن ما لقيناهمش. كنسمعوا الصداع ديال انه خدامين ولكن ما لقيناش، يعني البلاصة اليوم ما لقيناهاش. واحد واش الملحة؟ قيل الملحة اجي، قيل الملحه، ملحة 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 اجي. ما لقيناهمش، داكشي علاش راجعين دابا بحالنا، وباقي غنصوروا عباد اخرين، يعني فيديو ديال المنجم يكون بحال هكا يقدر. كما قلت لي، اللي كيخاف من فيه الثقة ولا مريض شي حاجة بحال هكا، فيه الخلعة ولا شي حاجه، لا ما نصحوش تدخل. اللي مريض قبل ما يدخل حيت صعيبه، مع تتفوت ال 300 متر 400 متر بحال هكا كيولي البلاصة مظلمه. حتى تكون الصف وكيكون الاكسجين قليل وكتكون ديك الحروريه ديال المعدن. المعدن تيهبط لك على الصدر ديالك، تيكون قاصح باش تتنفس. وحنا داخلين وحنا صايمين باش تعرفوا. صايمين. يعني ما بناش سمعتي، يعني ما بناش نضغطوا على راسنا بزاف ثاني. ونقدر نعاودوا ان شاء الله. نقدر نعاودوها ان شاء الله، يقدر شي مرة اخرى نجي ونشوف شي واحد اللي خدام هنايا ونزكي معاه باش ندخل، ماشي ما نعرفوا البلايص اللي تيدخلوا ليهم بزاف، وانا ندخل يعني غنوصل لحد ديالو ما عنديش مشكل. غير دابا ما لقيناش الدراري، داكشي علاش انا راجعين. اما كون لقيناهم راه غنجلس معاهم ونشوف البلاصة اللي تيدخلوا ليها بزاف. هادشي. نقدروا نباتوا معاهم كاع. نقدروا نباتوا معاهم كاع، ماشي مشكل عادي. دابا راه خارجين 900 متر غتكون. داخل البرد، سبحان الله العظيم، قبيلة داخل. دابا لداخل الصهد. وغير واقف، انت كتقطر بالماء، غير واقف وكتقطر بالماء. بص دابا البرد ماشي مع قل من كيلومتر تيكون واحد البرد قاصح، وهادشي وعمنا راه شبعنا، حوايجنا كاع ملي فازكين دابا، سبرجينا فازكه. المهم. عندنا واحد جوج حجرات. جي. كرا دوم مراكش ذكرى. جايب معاه هو الكنز. دابا راه خرجنا مهلوكين. نحافظ على نظافة المكان. الشيف أمين عسو والسيد اللي مقابل هاد البلاصة. كاين هاد الرسومات هاجي، كاينة كيلومتر ونص، ولكن كما شفتوا راه كاين كثر، يعني وصلنا كيلومتر ونص باقي خلال الفوق. المهم دابا ملي خرجنا من البلاصة هاجي المنجم كما كتشوفوا ها هو مورايا، رزق 100 حجر. المهم كما قلت، المهم الدخلة اللي دخلنا كاملة تيجي سكه، يعني كاينه سكة حتى البلاصة اللي وصلنا تجي تخرج بحال هكا، تمشي تدخل لهاد البلاصة هاجي. كاين واحد بحال ال parc ولا شي لعبه تيخويو اللعيبات من لهيه، يعني السلعة والمهم الردم وداكشي اللي جايبين معاهم. وهذاك اللي ليه راه شاريج فيه ديال الماء شي على حساب انه داكشي اللي تيتغسل وتيتنقى، وعاد تيتشرجاو في كاميوات من داك البلاصة اللي ليه راه غندخلوا ليها دابا، تيمشيو لفرنسا. وهكا تيخرجوا الثروات ديال المغرب. هادو هما الناس اللي خدامين هنا. فهاجي حتى هي شي خويا منها السلعة. تخوى السلعة هنايا، يعني تيجي الفابو لهنايا وتيتخلب ويجي تخوى، ولا شي يمشي لهاد البلاصة باش يتنقى من اللي هنا. كنظن هي تيخرجوا الردم تيمشي لهاد البلاصة، وداكشي اللي غيتنقى تيمشي لهاد البلاصة الاخرى تيتخوى من لهيه وتيمشي لهاد المصنع اللي هنايا. المهم هنا هو البلاصة فين تيتخواو الفاكوات تيتنقاو من النحاس والكحل وداكشي الاخر ديال السلعة.